أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون هجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منصورا. أصحاب الجنات يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوم على الكافرين أصيرا. ويوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد عدلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إني قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هديا ونسيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى قوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسول أغرقناهم وجعلناهم للناس آيات واعتدنا للظالمين عذابا عليما. وعد وثمود وأصحاب الرأس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكل ضربنا له الأمثال وكل تبرنا تتبيرا. ولقد آتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلا يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك أن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا كاد ليذلنا إلهتنا لولا صبرنا عليها. وسوف يعلمون حين يرون العذاب ما أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. أم تحسبوا أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه علينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يديه رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولو شئنا لبثنا في كل قرية نظيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا عذاب فرات وهذا ملح أجاج وجعلنا بينهم برزخا وهجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعلناه نسبا وصهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسلكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربي سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا وإذ قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا تبارك الذي جعل من السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذي يمشون على الأرض هنا إذا خطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقالون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غرما إنها ساعت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قوما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أصاما يضاعف له عذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون غرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلام خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يأبو بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم طاسين ميم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باغي نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشاء ننزل عليهم من السماء آيات فظلت أعناكم لها خاضئين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين وقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون قال ربي إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلوني قال كلا
فاذهبا بآياتنا إن معكم مستمعون فأتيا فرعون فقولوا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قل ألم نربيك فينا وليدا ولبئست فينا من أمرك صنين فعلت كالتي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلتها إذ إذا وأنا من الضالين ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين قال لما حوله ولا تستطيعون قال ربك ورب آبائكم الأولين قال إن رسلكم الذي أرسل عليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تأكلون قال لئن اتخذت إليها غيري لأجعلناك من المسجونين قال أولو جئتك بشيء مبين قال فأتي به إن كنتم من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يداه فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملائكة حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحر فماذا تأمرون قالوا أرجئوا وأخاه وابعث في المدائن هاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس هل أنتم مجتمعون لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إنا كنا نحن الغالبين قال نعم إنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بيزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن أذان لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولا وصلبنكم أجمعين قالوا لا ضير إنا إلى رب منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا إنا كنا أول المؤمنين وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن هاشرين إن هؤلاء لشرذمات قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع هاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك وأورثنا بني إسرائيل فاتبعوا مشركين فلما تروا الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا أن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق وكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم واتلو عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها آكفين قال هل يسمعونكم إذا تدعون أو ينفعونكم أو يضرون
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباءكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلى رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسكن وإذا مرضت فهو يشفكين والذي يميتوني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئاتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صديق في الآخرين واجعل لي من ورثة جنات النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخرني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا ما أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغابين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسيكم برب العالمين وما عدلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخواهم نوح ألا تتقون إن لكم رسول آمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا ونؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكون لتكونن من المرجومين قال رب إني قوم كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخواهم هود ألا تتقون إني لكم رسول آمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريح آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جابرين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بالأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا أو أذت أم لم تكن من الواعدين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فحلناكم إن في ذلك لآيات وما كان أكثر مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول آمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتركون أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل
هاديم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآيات إن كنت من الصادقين قال هذه ناقة الله شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسها بسوء ويأخذكم عذاب يوم عظيم فأكروها فأصبحوا نادمين فأخذناهم العذاب إن في ذلك لآيات وما كان أكثر مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتؤتون الذكر إنما من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنتهوا يا لوط لتكونن من المخرجين قال إنما لأمالكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنظرين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تتقون من الخاسرين وزنوا بالقسطة المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تأسوا في الأرض مفسدين واتقوا الله الذي خلقكم والجبالات الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن ظنك لمن الكاذبين فاسقط علينا كسافا من السماء إن كنتم من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوا فأخذهم عذاب يوم ذلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين إن في ذلك لآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين باللسان عربي مؤمن وإنه لفي زبر الأولين أولم يكن لهم آيات أن يعلموه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأجمعين فقرأوا عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منذرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين ما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمؤذلون فلا تدعوا مع الله إلها آخر فاتقون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجد إنه هو السميع العليم هل أنبئك على ما تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك عصيم يلقون السمع وأكثرهم كاذب والشعراء يتبعون
يتبعهم الغابون ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زين لهم أعمالهم فهم يأمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الخاسرون وإنك لتلقي القرآن من لدن حكيم عليم إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآياتكم منها بخبر أو أتيكم بشاهد قبس لعلكم تصطلون فلما جاءها نودي أن بورك من في النار وما حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألقي عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا ما ظلم ثم بدلنا حسنا بعد سوء فعني غفور رحيم وأدخل يداك في جيبك تخرج بيداء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آيات مبصرات قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأعطينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وهشر لسليمان وجنوده من الجن والإنس والطير والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على ود النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحك من قولها وقال ربي أوزئني أن أشكر نعمة التي أنعمت علي وعلى الولاد وأن أعمال صالحة ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى ألا على الهدى أم كان من الغائبين لا أعذبنه عذابا شديدا أولا أذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فما كسى فما كسى غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك بسبع بناب يقين إني وجدت وامرأة تملكهن وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجد لله الذي يخرج الخب في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بقطعي هذا فألقي عليهم ثم تولوا عنهم فانظروا ماذا يرجعون قالت يا أيها الملأ إني ألقي
كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد ولا أمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إني الملوك إذ دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون. فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما أعطاني الله خير مما أعطاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبلوا لهم بها ولنخرجنهم منها ذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال غفرية من الجن أنا أعطيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا أعطيك به قبل أن يرتد عليك طرفك. فلما رأوا مستقر عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. ما شكر فإنما يشكر لنفسه وما كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشا ناظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل لها أهكذا عرشك قالت كأنه وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كنت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم الكافرين. قيل لها ادخلي صرحا فلما رأتها حسبته اللجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئات قبل الحسنات لولا تستغفرون الله لكم ترحمون. قالوا طيرنا بكم وبما معك قال طائركم من عند الله بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهلها وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظروا كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآيات لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ولوطا إذ قالوا لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوات من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. فما كان جواب قومه إلى أن كانوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلى امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا إليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير عما يشركون. صدق الله العظيم.